السلام عليكم. حقائق غريبة ومثيرة. الحلقة الثانية بعنوان الشخير والخلافات الزوجية. هنتناول 5 حقائق. أول حقيقة: الحرمان من النوم يقتلك أسرع من الجوع. حضرتك تقدر تحتمل الجوع لمدة أسبوعين، لكن ما تقدرش تصمد أكثر من 11 يوم بدون نوم. تقدر تقول لي سبب حرمانك من النوم إيه؟ هقول في نهاية الحلقة. 2. مستر جوجل. قلنا ما هو جوجل مش اسم ولكنه رقم، 1 متبوع ب100 صفر. ده رقم كبير قوي، وده اللي فعلا قصدته شركة جوجل، لأنها كان بتقصد بمحركها إنه بيقدم معلومات لا نهائية. ما تتمرروش يا أوروبيين ويا أمريكان، لأن مين اللي علمكم أهمية الصفر؟ الحقيقة المسلمون الأوائل هم اللي علموه. إزاي؟ الصفر ما كانش له معنى رياضي، وكان عبارة عن فراغ أو لا شيء. فالمسلمون حفظوا الخانات بتاعته، وبالتالي يقدر يعرف الفرق بين 64 و604 و6400. ثانيا، لولا المسلمين ما أشرقت شمس الله على الغرب. إزاي؟ احنا عارفين ان عصر الظلام في أوروبا امتد لمدة 10 قرون بعد سقوط الإمبراطورية الرومانية وحتى بداية العصر الحديث. يعني إيه؟ يعني في الفترة من 450 إلى 1492 ميلادية. في التوقيت ده أشرقت شمس العلم بظهور الحضارة الإسلامية اللي أسهمت على مدار 1000 عام في تقدم العلوم والتكنولوجيا والطب والعمارة والفلك. فكان عصرا ذهبيا بحق، وده اللي خلى المستشرقة الألمانية سيجريد هونكا تألف كتاب شمس الله تشرق على الغرب بتناول تاريخ العرب وتأثير حضارتهم وعلمائهم على أوروبا. آخر حقيقة: إيه السبب في قلة النوم؟ قد يكون الشخير. إزاي؟ إن في حوالي 22% من النساء بتعاني من الشخير. ما تفرحوش يا رجالة، لأن نسبتكم أعلى بكتير، حوالي 48%. أسباب الشخير ممكن تكون كتيرة، إما نفسية أو عضوية. لو عضوية أهمها زيادة الوزن، التقدم في العمر بعد سن 40، ترهل اللهاء اللي هي في سقف الحلق، تضخم اللوزتين، انسداد الأنف، التدخين. وقد يكون بسبب الاكتئاب. طب علاجه؟ هل له من علاج؟ بإنقاص الوزن أو التدخل الجراحي. الحقيقة وجدوا إن أكثر من 12% من قضايا الخلافات الزوجية أمام محكمة الأسرة هي بسبب الشخير، زي ما هيتضح في غلاف حلقتنا، صورة غلاف حلقة النهارده.